خويا اختي كاع عندنا، soit خوك soit اختك soit membre من la famille soit صاحبك soit صاحبتك في الغربة. حنبوكم كي هود واحد من الغربة عندكم vacances سيو تعطوله غير الحنانه، parce que في هذه الغربة راه manque بزاف صوالح، manque من الحنان، manque من ال goût de vie. C'est vrai هذه الغربة مزوقه وتبان لك باللي شابه، بصح شواله تقتلك. هذه الغربة الموت البطيء، الناس راهي تموت من الداخل، وجهها ابيض وقلبها كحل. الغربة تقتل لك الصغر تاعك تديه لك. هذه الغربة واعرة بزاف. هذه الغربة يا انت عندك كلش يا انت مشتاق، يا انت عايش في بلاد فيها الخير فيها كلش، بصح مشتاق، مشتاق والديك تريح معاهم، مشتاق خوتك، مشتاق تريحها في القنت في البلاصيطه، مشتاق بالك صحاباتك تروح، مرا مشتاقة صحاباتها تروح تشوفهم. هنا تموت. علاه كي يجوا للبلاد تلقاهم مشتاقين يدوروا يحوسوا ياكلوا منا. هنا تاكل وانت ما عندكش goût، عايش وانت ما عندكش goût. رمضان ما كانش goût، عيد الكبير ما كانش goût. هادي الغربة واعرة بزاف، وهذه الغربة تاكل لك من صغرك بلا ما تعبى، تلقى روحك كبرت بلا وقت. هذه الغربة. وكاين بزاف اللي هنا راه يسوفري، راه يتألم. كاين اللي مه شافها في la cam تموت، كاين جنازه تاع بوه ولا تاع امه شافها غير في la cam. هذه الغربة واعرة بزاف خوتي، وما يغروكوش بهذيك زوج تصاوير اللي قيسوهم في story ولا شوفها هكي عايش، خدمة الدار خدمة الدار، ما عندهاش mode de vie، ما عندهاش mode de vie. مرا خدامه وليداتها تربي في ولادها. كاين بزاف رجالات مساكين هنايا مغبونات، راك فاهمني، ويسوفروا خدامين ويربوا في ولادهم، ما عندهم الزر حنين، ما عندها امها توقف معاها، ما عندها امها تبكي لها، ما عندها والو. ايوا كيفاش تقعد 40 عام في الغربة، غربه تقعد غربه 50 عام كاع تولي la langue تاعهم يعطوك nationalité، تقعد غربه غربه. فيك اونجاجيت في الغربة، غير الله يعطيك الصبر، اقسم بالله غير الله يعطيك الصبر، parce que ما بيك تخلي الغربة، ما بيك تهود للبلاد، تعيش définitif في البلاد، ووالفت العيشة تاع حنايا وتخاف تهود يضحكوا عليك في البلاد. هذه هي على الله غالب. السلام عليكم.